يوميات سجا هيا تعالوا عالمنا أجمل عالم. في يومياتنا دوما نفرح، أهلا بكم يا أحلى أصحاب، لنملأ الدنيا ببسمات. في يوميات سجا، في يوميات سجا. أهلا الحين في الإجازة، وأخيرا الإجازة. الحين رايحين البحر. طبعا هنا يا جماعة الأجواء تجنن مرة أجواء حلوة. شوف الحين لما نطلع خلاص أوريكم الأجواء. شوف كيف مرة أجواء عسلية. شوفوا كيف مرة حلو. يعني أصلا هذا كان الساعة 7 صباحا، فهنا خلاص كنا في الطريق. طبعا هنا وصلنا البحر، ومرة كان حماس حرفيا. أنا بس قاعدة أطالع كذا خلاص، بس أبغى أنزل أسبح. مرة كان حماس وفلة. وطبعا هنا نزلنا خلاص عشان نروح نشتري نظارات السباحة وغطا الشعر، بس في الأخير ما لقيت غطا الشعر، وخلاص يعني اوريدي عادي سبحت بشعري. ودوني البحر. دام الجو حر وقيض وشمس ونار برا، مشتاق لحبيبي خاطري ودي يمر. دام الجو حر وقيض وشمس ونار برا، مشتاق لحبيبي خاطري ودي يمر. ما يضر موج البحر يداوي الصيف وحره، يبا بالمختصر ودوني البحر، ودوني البحر، ودوني البحر، ودوني البحر. جوي صيف وتان ويالو شمس وتوني أدري، قلبي حن اشتقت صيف مودي جوي بحري. جوي صيف وتان ويالو شمس وتوني أدري، قلبي حن اشتقت صيف مودي جوي بحري. ربعي ناسي حولي يعني خذ وناسة فيني، لويا ما شبعت وما بي يسري. ربعي ناسي حولي يعني خذ وناسة فيني. طبعا هنا خلاص نزلت أسبح. شوفي البنت هذه اللي هي قاعدة تسبح، تعرفت عليها وهي من الطايف. مرة عسولة، مرة عسولة، مرة عسل مرة عسل. وطبعا هنا اللي الألعاب وكذا، بس إنها مقفلة الحين على ما أظن. كنت بلعب فيها بس يلا خلاص يلا عاد. وهنا طبعا برضو أجواء. هنا أصلا كنت جالسة أتكلم مع البنت هي جالسة معها كذا، نسوي سباقات وتحديات. هنا خلاص ما تعرفت عليها. طبعا هنا نفسه كنت قاعدة أتعرف عليها وكذا. وهنا كمان الجلسات وكذا، وفي ناس قاعدين يسووا تان. مرة كان حماس، مرة كان نفسي أجلس على ذي، بس وقتها خلاص. طبعا هنا كنت قاعدة اللي رميته من يدي كان كذا حجر، أحسبها صدفة. أوكي هنا كنت خلاص قاعدة أسبح. مرة كان حماس، بس مرة البحر مالح حرفيا، جلدي كله قاعد يتقشر منه. فين هيك كيف مرة حماس. طبعا هنا الألعاب المائية حارة. أنا بس قاعدة ألعب، أبى ألعب فقط حرفيا جايز. هو شي حار، بس أنا خلاص ماني قادرة أمشي عليه، بس أبى ألعب كذا. أبى ألعب يا جماعة مرة، لا خلاص. طبعا هي ألعاب عشوائية وكذا، بس مرة حلوة. مرة في ألعاب أكثر، يعني يمكن لعبتين لعبتها بطريقة غلط، بس إنه عادي يعني. شوفينا كيف كل ما جيت بطلع كذا أطيح. والشي حار مرة. وهنا المكان مرة حلو، مرة حلو. وطبعا هنا كل ما مشيت طحت، يعني كل ما تسلقت أكثر طحت. أو ماي جاد جاز، مو طبيعي. كل ما هذا طحت فصراحة
الألعاب هذه مرة حلوة، بس لو كان الليل بيكون أحسن، ويعني إضاءات وكذا أحسن من لما تكون حارة تصقع مرة حارة. بس يعني والله المكان مرة يجنن، مرة يجنن. وطبعا برضو مكمل أتسلق وأطيح، خلاص أبى أروح مكان ثاني ماني قادرة. مرة جايز شوفوا هنا كيف مرة المكان حلو، وترى فيه سمك، هذه الجهة الثانية اللي فيها السمك، فمرة حلو. ما حوقف أقول حلوة. فمرة كان حماس مرة. شوفوا كيف هنا قاعدة أسوي هذا، والله حرفيا كل ما أسويه أطيح. شوفوا كيف هيك طحت، خلاص ماني عارفة. هو المفروض إني أنط كذا على واحدة، أنا خلاص ما قدرت، ما عاد أبغى، خلاص إيش فيه، ما عرفت أبدا. وهذا من المفترض إني أطلع كذا أنط وأرجع الثانية، أنط وخلاص أروح منطقة الأمان ولا شو اسمها هذه. المهم مرة كان الألعاب مرة تجنن، مرة. طبعا قاعد شايفين ذيك اللعبة اللي كل شوية أطيح فيها، هي أصلا يعني المفروض إنه كذا واقفة، يعني مو أطلع وأدور على ما أظن. فبس يعني هنا طبعا أعتقد إنه كان مكان صراحة حلو هنا يعني، بس ما أدري عشان كذا زي الزحلقة، مرة كان حلو الصراحة. كيف تهجين غباء الطيحة مرة غبية يا أخي، زحلقة ولا شي سويكم مرة غبية. وطبعا هنا مكان يجيني أصلا. شوفوا الأسماك تقريبا هذه أعشاب أو أسماك كذا، بس المهم إنه فيه أسماك يعني. حتى هنا المفروض أنط، بس أنا إيش أسوي يعني ما أعرف، خلاص ندمانة الحين، ندمانة مرة. شوفوا هنا هذه صراحة مرة تجنن اللعبة مرة. شوفوا هنا المفروض أن نمسك في هذه الأحبال ونمشي. الله لو طحتي، لو ما طحتي نكمل، يلا. طبعا الحين قاعدة أمشي بكل حذر يا جماعة، والله بكل حذر. شوفوا كيف مرة المكان يجنن. شوفوا طبعا لما جيت عند هذه أنا المفروض إني أنط، بس أنا ما حقدر أنط طبعا يا جماعة، فما نطيت، already ما نطيت خلاص. جلست كذا وتصورت وتسحلقت وكله. طبعا يا جماعة والله رجلي خلاص، جيت البيت لقيتها قاعدة تتقشر مرة، oh my god. فيب يعني، فشوفوا كيف هنا مرة كان حماس. كنت قاعدة أتصور أنا اليوم، لو ما شفتوني قاعدة أتصور بالحبتين ذي لا تسألوني، ما أدري ليش كل ما جيت بتصور حبتين خلاص، oh my god. المهم نكمل. هنا المفروض أمشي بس أنا طحت أكيد، أنا طيحت نفسي خلاص، أنا طيحت نفسي. هذا أقرب مخرج. وطبعا هنا نكمل. طبعا هنا كنت أطلع عشان أتصور، يعني في نفس ذي الدائرة كنت بطلع عشان أتصور، وفي الأخير طحت. هنا أوريكم الحين يعني تشوفوا إذا طحت، مو هنا يعني أصلا هنا كنت قاعد أتزحلق. أو ماي جاش، أنا ليش ما وقفت لعب مدام إن الشي حار ورجلي خلاص، قسم بالله يا جماعة رجلي تقشرت من الملح اللي في الموية ومن الألعاب الحارة ذي. أو ماي جاد يعني ما أدري والله ما أدري مرة الشيء مرة حارة جايز. شوفوا هنا حطيح، لحظة
شوفوا كيف قالك ايش ابى احط رجلي ومدري ايش. واخر شي حطيها وقال شوفوا. وطبعا هي المكان اللي اخذنا منه يعني فترة نلعب في ذيك الالعاب المائية. وهنا السيارة مرة كانت تجنن، بس لو اقدر اركبها واسوقها بيكون احلى مرة. طبعا بلعب الألعاب المائية مرة تجنن، بس أنا خلاص تعبت من اللعب فيها. ودوني البحر ودوني البحر، البحر بحر ودوني البحر، هدي حدي بدي يمدي ايه هدي. كتفي داخل كتفي برا، واللي بيمشي بيموت حره. اشوف كتفي داخل وكتفي برا، واللي بيمشي بيموت حره. يبا بالمختصر ودوني البحر، ودوني البحر. وطبعا جينا هنا ناخذ من فيل عباس وانصحكم فيه مرة يجنن. وبس هنا انتهى مقطعنا لليوم، ان شاء الله يكون عجبكم وبس. باي. بكم يا أحلى أصحاب لنملأ الدنيا ببسمات في يوميات سجاد.